إن أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في السلام القناة. عليكم متتبعي قناة وصفات نعمة. كنتمنى تشوفوا لا فيديو ديالي وتكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم كوماج للوجه، سهل في التحضير وبسيط، ويقدر ينفعكم الا كنتو خارجين ولا كنتو معروضين دغيا دغيا. ما كيستغرقش 10 دقائق، وكينقي لكم الوجه، كيصفيه وكيولي كيبان الوجه نقي وكيبري. ندوزو نشوفو المكونات تاع هاد الكوماج. فيه الحامض، معلقه ديال زيت البلديه، كناخدو نص حامضه، انا نقسمها بنص حامضه بحال هكا. غادي ناخد غير النص نعصرو بحال هكا. وعاد الا كان الحامض كبير تعصرو، ما تعصروش النص كامل، ديرو غير قياس معلقه ديال زيت البلديه. كنبقى نخلطو مزيان حتى كينسجم ليا الحامض مع الزيت بحال هكا. شفتوا هما انسجموا، وكنبدا نهز بحال هكا. تهزو بيديكم، هزو باش ديروا القطن ديروه. كنفضل انا نخدم بيديا بحال هكا، وكتبقاو كتخدموه بواحد الشكل دائري. بهاد الطريقه هادي كنخدموه بشكل دائري حتى كيتفتحوا المسام وكيشربوا الزيت والحامض. كتخدموه بهاد الطريقه مده 6 دقائق 7 دقائق. المهم ما بين انكم كتبداو حتى لانكم كتغسلوا وجهكم، القضيه عندكم فيها شي 10 دقائق. كتبقاو تديروا ليه بحال هكا، كتستعملوه بشكل دائري باش كيتحلوا المسام ديال الوجه ياك، وكيشربوا زيت العود. نتوما عارفين المزايا تاع زيت العود وعارفين المزايا ديال الحامض، ولكن اللي بشرطو حساسه ما كنصحوش يديرها، ما كنصحوش يدير الحامض، حيت الحامض ما كيليقش للبشره الحساسه. وهاد الوصفه زوينه كتليق حتى للتجاعيد. كنتمنى تجربوها وما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم وتشتركوا في القناه ديالي.